Pour les types de pendules, on a trois types de pendules. Les pendules élastiques, عندنا النوع ديال المتذبذبات الميكانيكية المرنة، وعندنا النوع ديال المتذبذبات الميكانيكية اللي كتسمى لي بوندول دو تورسيون، وكاين لي بوندول بيزون اولا البوندول سامبل، النواس الوزن ولا النواس البسيط. نبداو بالنواس المرن. النواس المرن كنلقاوه على ثلاثه ديال الاشكال، اما sous forme perpendiculaire, sous forme verticale, ou bien sous forme horizontale, ou là sous forme inclinée. Petit rappel concernant le programme de tronc commun, كنا شفنا ان البوندول initialement avide هذاك المرن، هذاك النواس المرن في الاول ملي تيكون النابض خاوي كتكون عنده واحد الطول بدئي غنسميه الانيسيال. ملي كناخذوا هذا الجسم وكان هذا النابض وكنعلقوا به واحد الجسم صلب اس، اش كيوقع له؟ كيتمدد، كيوصل لا لونغور ديالو حتى لا فالور اللي غنسميها ال فينال. هذيك لا ديستانس بشحال تزاد كتسمى الاطاله، يعني بشحال طوال اولا لي لونغاسيون ولا لالونجمون اللي كنرمزوا ليه دلتا ال، ساشون كو دلتا ال هي ال فينال موان ال انيسيال. وكنا شفنا في لو ترون كومان ان ديك لا فورس اكزيرسي باغ لو ريسور، القوه المطبقه من طرف النابض هي ك فوا دلتا ال، حيت ك كتسمى لا كونستانت ديال لا غيدور، الصلابه د النابض كتعطى بالنيوتن في المتر، و دلتا ال لا ديستانس بشحال تزاد سي اون متر، و لا فورس ديال النابض سي لا فورس اون نيوتن. بالنسبه للدوزيام سيتوياسيون هي اللي كنلقى في لو بلان انكليني. هاد لي دو كا pendule verticale ou bien inclinée, on va les traiter dans le cas des exercices. Pour le cours, je vais baser sur le pendule horizontal. Je vais baser sur le pendule horizontal. اللي هو اللي عندنا في situation هنايا. Donc, بالنسبة للبندول horizontal, donc initialement, كناخدو un plan اللي تيكون نابض مرتبط مع واحد الجسم صلب اس. إذا شنو هو لا ديفينيسيون؟ شنو لا ديفينيسيون دان بوندول élastique نواس marine? Tout simplement, elle est constituée d'un corps solide de masse M suspendu à un ressort, aspire non jointif ou bien attaché à un ressort. النواس المرن هو عبارة عن نابض لفته غير متصلة تيكون بالطرف ديالو مرتبط واحد الجسم صلب اس اللي عنده الكتله ام. في البدايه المجموعه كتكون في حاله توازن في الموضع او اللي كنعتبروه هو الاصل ديال المحور او اكس. اون ايكارت لو سيستيم، غادي نجرو داك الجسم صلب اس حتى لواحد لا بوزيسيون ماكسيمال باغ اكزومبل اللي هي هذه اللي نسمي اكس ديالها هو اكس ماكس. ها البوزيسيون ديكيليبر او فين كاينه. Donc, quand on déclenche le système, ملي غادي نطلق داك الجسم الصلب اس، النابض ممدد allongé. Donc automatiquement, elle cherche à reprendre l'état normal. كيقلب على انه يرجع للحاله البدئيه ديالو. سكيفي شنو كيدير؟ كيجر معاه لو كور سوليد اس. Qu'est-ce qu'on peut déduire؟ ان داك لو ريسور ملي تيكون allongé كيطبق قوه على الجسم الصلب اس وكيجرو لعندو. هذيك لا فورس كتسمى فورس دو رابيل. لا ديفينيسيون ديالها لا فورس دو رابيل، لا ديفينيسيون ديالها هي موان كا اكس سويفون اي. موان حيت عنده لو سونس اوبوزي ديال اي، موان كا اكس. بيان سور لو كور اس عنده ماس، وهذاك لو ريسور كنعتبروا ان لا ماس ديالو نيغليجابل. اذا شنو كيوقع لداك لو ريسور ملي كيجر الجسم؟ تيغلب عليه داك لو كور اس، سكيفي شنو كيوقع لو ريسور؟ il se compresse والجسم الصلب اس كيقدر يوصل حتى للبوزيسيون موان اكس ماكس. اذا qu'est-ce qu'on peut déduire؟ ان لو كور اس il se déplace entre deux points extrêmes
اللي هما اكس ماكس وموان اكس ماكس. الجسم الصلب اس كيتحرك ما بين قيمتين حديتين اكس ماكس موان اكس ماكس وكيرجع لاكس ماكس، يعني كيدير دي زوسيلاسيون، c'est-à-dire il effectue un mouvement des oscillations entre deux points. Il بغينا نرسمو le déplacement ديال le corps. Si on cherche à représenter la variation de x ديال le corps en fonction du temps. La variation ديال x en fonction du temps. À l'état initial, le corps كاين في البوزيسيون x max. ملي كنطلقوه كيمشي كيدير mouvement de déplacement oscillatoire sinusoidal بحال هكا، ولكن هادشي صحيح في لو كا ديال لي فروتمون نيغليجابل. غادي نشوفوا هادشي اون ديتا. دونك ملي تيكون في اكس ماكس كيدوز من لوريجين ليطا ديكيليبر وكيمشي حتى لناقص اكس ماكس، عاوتاني تيرجع لاو وكيرجع حتى لاكس ماكس انسي دو سويت، كيدير دي زوسيلاسيون انتر دو فالور ماكسيمال اكس ماكس ومينيمال موان اكس ماكس. هذا بالنسبه للبوندول الاستيك. نشوفوا النوع الثاني ديال لي بوندول اللي كيتسمى لو بوندول دو تورسيون، كيتسمى بوندول دو تورسيون. دونك voilà pendule de torsion. Torsion جايه من لا تورسيون، الالتواء، كيتلوى. شنو السبب ديالها؟ دونك هنا كنشوفوا الشيما ريال ديال لانسترومون ايتيليزي في اللابوراتوار اللي هو هذا. بيان سور مناش كيتكون ان سيبور، عندنا واحد السلك ميتاليك وليكستريميتي ديال السلك كنعلقو ان كور سوليد اللي سو فورم دو لابار اللي هو هاد لابار هذا، ونقدروا هاد لابار نعلقو فيها جوج ديال لي كور سوليد واحد اخرين اللي هما هادو بور شونجي لا فالور ديال جي دلتا لو سونتر اولا لو مومون دينيرسي، عزم القصور، ويسمى بعزم القصور اللي كنا درنا العام اللي فات اللي هي جي دلتا. كنعرفوا ان كل فورم جيومتريك عندها جي دلتا خاصه بها، ولا ديفينيسيون ديال جي دلتا هي لا سوماسيون دي لا ماس فوا لو غيون، بحال اللي كنا شفنا العام اللي فات ام ار اي او كا. دونك هاد لي ديتاي ما غنحتاجوهمش دابا. اذا في الشيما اللي كنستعملو في لي زيكزيرسيس ديالنا هاد لا فورم هادي، دونك عندنا السيبور والفيل ميتاليك وعلقنا فيه واحد لابار. هاد لابار ملي كندوروها من لا بوزيسيون انيسيال، اش كيوقع لداك الخيط؟ كتوقع له تورسيون، كيتلوى، سكي فيك il applique à son tour une force de rappel، حتى هو كيطبق واحد القوه معاكسه ولا قوه الارتداد. هذيك لا فورس دو رابيل عندها لاسبي دان كوبل دو فورس، لاسبي ديال الكوبل دو فورس، مزدوجه قوتين، لذلك كنعبروا عليها بالعزم ديال مزدوجه قوتين، هي اللي كتساوي ام سي موان سي فوا تيتا. sachant que θ c'est l'angle de rotation كتعطى بالراديان، سي كتسمى لا كونستانت دو تورسيون كتعطى بالنيوتن في المتر على الراديان، و لو مومون دينيرسي سي اون نيوتن في المتر. وهاد ليكسبرسيون حتى هي parmi les relations اللي ديجا فيريفيي في طرون كومان كنخدموا بهم مباشره. هذا هو المعنى ديال pendule de torsion. Je reprends. Pendule de torsion il est constitué d'une barre horizontale، هي هذه اللي شفنا هنايا بالازرق، fixé à l'extrémité d'un fil de torsion اللي هو هذا هو الفيل دو تورسيون. هذه لا ديفينيسيون. دونك النواس اللي هو عباره عن عارضه معلقه بالطرف الحر لسلك كتلته نعتبرها مهمله، يسمى بسلك اللي فقط. الحاله الاخيره كتكون من لي بوندول سامبل او البوندول بيزون. هذا كيتسمى بوندول سامبل وهذا كيتسمى بوندول بيزون. شنو الفرق بيناتهم؟ Il est très simple. Le pendule simple il est constitué d'un corps solide de masse m suspendu à l'extrémité d'un fil inextensible. هو عبارة نواس بسيط، هو عبارة عن خيط ماشي سلك. دابا عندنا خيط كنعلقو فيه في الطرف ديالو واحد الجسم صلب اس، الكتلة ديالو ام. هذا الموضع اللي كنشوفوه هنا خط بالاحمر كيمثل لنا الحاله ديال التوازن، يعني هنا فين كان في الاول شديناه وجريناه بواحد الزاويه تيتا هي اللي معلمه بالاخضر. دونك اما بالنسبه للنواس وازن
نواس وازن هو عباره عن عارضه، ماشي خيط فيه كره، انما عباره عن عارضه. وهذيك العارضه نقدروا نزيدوا ليها واحد الجسم صلب اس باش نبدلوا الجي دلتا ديالها، يعني مركز القصور ديالها. باش نبدلوا الجي دلتا ديالها زدنا هاد العارضه هادي باغ اكزومبل، وكتبدل حتى لو سونتر دينيرسي ديال لونسومبل. دونك عباره عن عارضه حتى هي كدير موفمون دي زوسيلاسيون ا كوز دو بوا. اذا شنو هو لا ديفينيسيون ديال النواس البسيط؟ سي tout simplement un système qui est constitué d'un corps solide de masse M suspendu à l'extrémité d'un fil inextensible. هو عبارة عن مجموعة ميكانيكية تتكون من جسم صلب S معلق بالطرف ديال الخيط. أما البوندول بيزون un système اللي كيتكون من un corps solide mobile autour d'un axe fixe qui ne passe pas par le centre de gravité، اللي ما كيمرش من مركز القصور ديالو. هذا هو المعنى ديال النواس بالنسبه للبروغرام ديال اليوم. بالنسبه للحصه ديال اليوم غادي نتخصصوا فيها فقط بالنسبه للنواس المرن، غادي ندرسوا النواس الحاله ديال النواس المرن. ولكن قبل ما نبداو النواس المرن، avant d'attaquer la partie, on va faire واحد petit rappel concernant les caractéristiques ديال الموفمون oscillatoire. donc ندير هنا caractéristiques de mouvement oscillatoire. مميزات الحركة التذبذبية. دونك ملي كنتكلموا على الموفمون اوسيلاتوار غادي نقدروا نلقاو دو سيتوياسيون، اما sans frottement ou bien avec frottement. Avec frottement. Donc, je vais vous situation 1. Au cas où on a un déplacement sans frottement, c'est-à-dire mouvement oscillatoire. La variation de x en fonction du temps, mouvement sinusoïdal، يعني غادي تكون شي حاجه بحال هكا représentation sinusoïdale. هذا لو ريجيم كيتسمى ريجيم périodique، نظام دوري. اما في لو كا où on a des frottements، la variation de x en fonction du temps، التغيرات ديال x بدلاله الزمن كتبقى غدا وكتنقص. يعني لو ريجيم كيتسمى ريجيم بسودو بيريوديك، ريجيم بسودو بيريوديك، نظام شبه دوري. باش كيتميز النظام الدوري؟ النظام الدوري يعني كاركتيريزي بار لا بسودو لا بيريود بروبر تي زيرو. دونك تي زيرو كتسمى الدور الخاص بحال اللي شفنا في الالكتريسيتي، بيريود بروبر. دونك هاد لو سيستيم كيتميز ايضا بالقيمه القصويه اللي كيوصل ليها، اللي هي اكس ماكس كتبقى ثابته، وكيقدر يمشي حتى لناقص اكس ماكس، كيرجع لنفس لا فالور ديال اكس ماكس. اكس ماكس يعني الوسع القصوي اللي هو لامبليتود، سي لامبليتود. Amma بالنسبة للدوزيام situation dans le cas de déplacement avec frottement, c'est-à-dire des mouvements oscillatoires avec frottement كيكون عندنا لو ريجيم بسودو بيريوديك. اذا ما كيبقاش نتكلموا على البيريود بروبر، كنولي نتكلموا على البسودو بيريود اللي كنرمزوا ليه بالتي. دونك تي كيتسمى شبه الدور، بسودو بيريود، بسودو بيريود. دونك وهذا لو ريجيم بسودو بيريوديك او كا او كانوا عندنا لي زامورتيسمون فيبل، الا كانوا عندنا الاحتكاكات كاينه ولكن صغيره ضعيفه مهمله، كنقولوا l'amortissement est faible. Donc le phénomène étudié est phénomène d'amortissement. اما الا كانوا عندنا لي فروتمون كبارين، دونك في هذا لو كا كيكون عندنا لو ريجيم امبيريوديك. الا كانوا لي فروتمون très يعني élevé، donc le système qui ياخذ un régime apériodique et il s'annule rapidement.
يعني ما كيكونش عندنا les oscillations entre deux valeurs extrêmes. Donc la majorité ديال les situations اللي غادي ندرسو اما pseudo في le cas pseudo périodique يعني régime pseudo périodique ou le régime périodique.